السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم بقناتي. نورتوني الكل عم يحضرني. اليوم إن شاء الله جبت لكم من المطعم التركي الكومبير بالبطاطا أو البطاطس مثل ما بيقولوها ببعض الدول بدون شوي. للبطاطا رح نعملها بطريقة راقية جدا وجميلة وفردية حصريا يمكن ما موجودة على اليوتيوب. إن شاء الله رح تعجبكم لأنه الطريقة فعلا ما شاء الله راقية وبتنفع للمناسبات، بتنفع للحفلات وكمان للضيوف. كمان فكرة كتير جميلة. إن شاء الله رح نعملها بطريقة سهلة وأسرع أكيد وقت من الطريقة الأولى المعروفة. يلا نشوف مع بعض الطريقة. وقبل ما ندخل على الفيديو بحب أشكركم كتير على التعليقات المحفزة والجميلة، وبتمنى ما تنسوا اللايك لأنه بيساعد إنه ينتشر الفيديو أكتر. يلا نشوف طريقة العمل والمقادير ونقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
وهيك مثل ما شفتوا أعزائي الطريقة سهلة، ممكن أي مبتدئ يعملها، والطعم مبهر جدا رائع بجد ما شاء الله. والحشوات ممكن تنوعوا فيها، ممكن تحطوا لحم مفروم، ممكن تحطوا حشوة الشاورما أو الفاهيتا، أو على حسب الموجود عندكم بالبيت بدون أي تكاليف. وكمان ممكن تعملوها للعائلة بالبيت بنفس الطريقة بجاط أو بطبق كبير، كمان بصير تقطعوها مربعات لكل واحد. بجد بنصحكم تجربوها لأنها ما شاء الله طعمتها كتير كتير رائعة، هاي فعلا لازم تطلع ترند. يلا جربوها واعطوني رأيكم تحت بالتعليقات. واللي وصل معي لهون بشكركم لحسن المتابعة، وبشوفكم إن شاء الله بفيديوهات جديدة من كل جديد، وبالصحة والعافية للجميع، بأمان الله.